الياس، شو تريد تسوي لها تسريحه؟ ايه. يلا هسه تكبر تصير تسوي تسريحات. تحب الشغل هذا؟ ايه. صدق؟ انت عندك page مو؟ ايه. انستغرام؟ ايه. شو تريد تنشر بيه؟ بس 1 على 1. 1 على 1 لو 1 مليون. هسه تكبر وتقوم تسوي تصريحات وتصير مثلي، okay؟ يلا بس شو تريد، تباع عليه لو شو تريد؟ لا، نسوي تسريحة انا. انياك؟ يلا، عندك واهس؟ ايه. يلا يلا الياس، اعطيني حبيبي، اعطيني هاي اللاستيك. اريدك تصير مساعد مالتي حتى تتعلم من عندي، حتى من تكبر تصير شنو؟ اعرف اسوي تسريحات، شاطر. يلا حبيبي تعال، هاك الزمزه، باع هاي الحركه، باوع، تعال يمي، تعال تقرب، باوع، شو اريد منك؟ اريد منك باوع، باوع علي زين، شوف شلون اسوي، اخصل شلون اسس زين. راح نفرق الشعر بهالطريقة هاي، بدك تشوف نفرقها منه. عندنا عينها نعسانه، باوع، عينها نعسانه، شو نريد؟ الزم لي هاي هيك، الزم لي، اعطيني اللاستيك، باع عينها، باع عينها، يلا ايه، باع عينها نعسانه، باع عينها شلون سحبت الهيا، باوع باوع، شوية تفرقها هيك، باع عينها. اول شيء شو اسوي مثلا؟ افرها، ابرمها، باوع، ابرمها حتى تصير بيها سحبه. الزم بابا، الزم، باوع، برامتها صارت بيها سحبه بعينها. اجي علق ابرمها، باوع، صارت السحبه الثانية. هسه صار عندنا سحبه ثانية، باوع عينها شلون السحبه حلوة صارت. شوف، الزم هاي هيك. شنو رئيس؟ هاي السحبه العين سحبتك اياها باللاستيك. هيك بعد حلوة. هيك حلوة؟ ايه. حبيت الشيء هذا؟ ايه. انت شو وقت جيت من المدرسة؟ قبل شوية؟ يلا دراسة وعمل، دراسة وعمل، okay؟ صير مثلي، دراسة وعمل، انا كنت ادرس واشتغل، ادرس واشتغل. انا شنو؟ توقف. اعطيني ماشي. اعطيني. شغل شسوار. تخلي اصابعك راخية، باوع شلون حتى شنو تطلع، باوع. هيك برخاوة، برخاوة، هيك وتباع على المراية. هسه اجيب لك تاج عالي ولا ناصي؟ ناسي، تاج ناسي. تاج ناصي؟ إيه. okay. اقول لك علاوي، ليش نصور نعسان نسوي تسريحه؟ يعني ذبيت مليت من ذني كلهن، يوميا اشتغل بيه مساعد. بس حسن صور صور. طلعت حلوة مو؟ ماشي، هاي يصوروك؟ ايه. انزل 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 انزل، يلا انزل انزل. هاي شو تسوي هاي؟ ترى من لي كل ساعة عامل عامل نشتغل نسوي تسريحات. والله. ها تمام؟ تمام. حلو المكياج، حبيتيه؟ ايه، وايد حلو، كلش وايد حلو. شكرا. تمام؟ Good؟ Yes. So okay. إيه. هاي من هسه، يعني هو من هسه؟ هو سوى تسريحه؟ لو انا سويت لك اياها. ايه. اخ يا ابن المحظوظه، انت دائما محظوظ.